فيما يخص اعتقال اللاعب الدولي الجزائري يوسف عطال، بعدما قامت الشرطة باعتقاله، حنا نعرفوا باللي يوسف عطال هو انسان خلوق، ما عندهش مشاكل مع الفريق الوطني، مع الاندية اللي يلعب فيهم، وهذه كما يقول لك بالدرجة الكبيرة هي سياسية. من نهار اللي دار تاع فلسطين، اللي راهي ناصر في فلسطين وغزة وكلش، داروا له مشاكل، سيسبونداوه من الفريق تاعه اللي يلعب فيه تاع فرنسا، عطاوه 10 ايام je pense باش ما يلعبش ابتداء، voilà، وموراها زادوا تماداو وزادوا اعتقلوه. Donc شفناها في المواقع التواصل الاجتماعي. انا رايي كمناصر عقوبه واعتقال. عقوبه، اعتقال، شغل تماداو فوق الحد. Normalement حنا تاني السلطات تاعنا يتحركوا ويتدخلوا في هذه الامور، شكون مهما يكون هذا راه ولدنا كما يقول لك. شوف، هي قضية عطال كيما هما اتهموا بلي عطال عنصري، عنصري من جهة الصهاينة، حتى هما راهم عنصريين من جهة فلسطين، يعني راه على حق. كيما يتهموا عطال باللي عنصري من جهة الصهاينة، حتى هما عنصريين من جهة فلسطين. كون هضروا هما من قبل على فلسطين، هذا الاعلام الفرنسي كون هضر على فلسطين من حق نقولوا بلي عطال. مادام ما هضروش، هضروا تسمى داروا باللي عطال راه غلط، هما ثاني راهم غلط. فيما يخص قضية عطال اللاعب الجزائري، الشيء اللي قام به اللاعب عطال يشرفنا كجزائريين اولا. ثانيا، نكون انا واحد من الناس، كون كنت في مكان يوسف عطال ندير الشيء اللي دارو، parce que هذا الشيء يرفع الراس. الجزائري معروف بالنخوه تاعو تجاه اخوته الفلسطينيين، هذا الشيء مفروغ منه. حنا كما قال الرئيس الراحل هواري بومدين، الجزائر مع فلسطين ظالمه او مظلومة. الشيء اللي قام به، شابو يوسف عطال. كجزائري شرفني، نتشرف اني c'est pas الشيء اللي داروه يشرفنا ونفتخر به. بالنسبة للعقوبة؟ بالنسبة للعقوبة ظالمه، العقوبة اللي داروها له ما كون دار لاعب اخر اوروبي ما يتعاقبش كما تعاقب يوسف عطال. اعتقال هذه حقره، حقروه. كون جا واحد ما نقول مش مسلم، كون جا واحد قاوري ما تديروها، بصح من هو مسلم، هو من هو مسلم دارها. بما انا عجبني في هذا الاعتقال تاعو، في هذا اللقطة اللي دارها عجبني وشرف الجزائر وافتخر به. شابو يوسف عطال من منبر هذا الهداف ولا المنبر هداف. شابو يوسف عطال، والله يحفظك سي يوسف عطال، والله ça fait plaisir، والله لا فرحتنا بهذيك اللقطة اللي فرحتنا، الحمد لله يا ربي، الله يحفظك ان شاء الله. البارح اللي سمعت بالقضية تاع يوسف عطال، كان la réaction تاعي كانت شوية choqué من الكراهية اللي راهي صاريه في المجتمع الفرنسي بالنسبة للمجتمع الجزائري خاصة. واش نقولوا؟ الله ينصر القضية الفلسطينية و النهاية اللي لهذيك الدولة، ما نديروش قصة. قضية تاع principe، فهمني، رفد الاعلام الفلسطيني، بصح هذا الشيء هذا ما كانش اللي يسالو، فهمني. ما عنده عقوبه من طرف الادارة. ما malgré دوك هادو كيما يقول لك هو راه يلعب في اوروبا وهو كجزائري ولعب كيما يقول لك بالمستوى، فهمني، في المستوى العالي، فهمني، كيما راه يلعب مع هذه l'équipe في فرنسا يمكن يلعب في l'équipe واحدة اخرى، فهمني، بصح فارض روحو على الساحة الرياضية والفنية، فهمني، c'est un grand joueur، ما ينساش عليه.